Hello everyone. How are you doing today? النهارده إن شاء الله هنتكلم عن إزاي تختبر نطقك في الإنجليزي باستخدام جوجل ترانسليشن. آخر مرة اتكلمنا عن إزاي تستخدم جوجل ميت عشان تختبر النطق بتاعك في الإنجليزي، وقلنا إن كل اللي هتعمل إنك هتخش على جوجل في الخطوات دي، يعني بتخش على جوجل، بعد كده تكتب جوجل ميت، بعد كده بتخش على جوجل ميت، تكتب الجيميل بتاعك طبعا، ثم بتدوس على نيو ميتنج، ثم بتدوس على ستارت انستنت ميتنج، ثم تنتظر شويه، ثم بتدوس على حاجه اسمها turn on caption. turn on caption دي خاصيه في جوجل، خاصيه في جوجل ميت اسمها turn on caption. لما بتدوس على turn on caption اي حاجه بتقولها بالانجليزي بتطلق على الشاشه. anything you say on the screen, anything that you say will be on the screen. طبعا لو بتنطق صح البرنامج هيلقط صح، لو بتنطق غلط البرنامج هيلقط غلط. فدي قلناها قبل كده. دلوقتي احنا هنعمل حاجه تانية بقى، وهي هنستخدم جوجل ترانسليشن. جوجل ترانسليشن ازاي بقى تستخدم جوجل ترانسليشن في ان هو بيشوف برضو يختبر نطقك في الانجليزي صح ولا مش صح. هتروح لجوجل ترانسليشن like this، هاتي جوجل ترانسليشن، click here translate by voice to test your pronunciation. هتدوس على if you're pronouncing well or not، هندوس على left click، left click 1 2 3. okay, can you hear me? do you see what I'm doing? والترجمة طبعا على الناحية اوكي، ترجمة على اليمين. فدي أداة جميلة جدا ممكن تستخدمها برضو في جوجل، وهو إنك تشوف هل جوجل هيفهمك ولا لا. لو فهمك يبقى أنت نطقك مظبوط زي ما جوجل سمعني وكتب الكلمات على الشاشة من شوية. نجرب تاني. How to test your voice by using Google Translate. Click here, translate by voice. If the program able to match your pronunciation, whatever you say will be on the screen. وده برضه عشان تفرق بين النطق الصحيح والنطق الغير صحيح، أو النطق الستاندرد والنطق النون ستاندرد. Click here. Okay, anything now I'm saying will be appeared on the screen. Appeared on the screen, or appears on the screen. All right. So that's all. Thank you very much for watching. If you have any question, please let me know. لو في عندك أي سؤال اكتبه في تعليق وهجاوبك عليه. طبعا مطلوب من كل مدرس إن هو يطور نفسه دايما، وإزاي يساعد الطلبة لما يستخدموا التكنولوجي علشان يصححوا نفسهم ويستفيدوا بالتكنولوجي الموجودة واللي بتتطور دايما كل يوم. ما تنساش تعمل شير للفيديو ده لكل أصحابك. Share this video how are you doing today to your friends علشان كله يستفيد. اوكي، كل حاجة بلاقيها جديدة، في ناس بتخش كده مش واخدة بالها هو الموضوع عن ايه. فالموضوع بسيط خالص، بتخش على جوجل ترانسليشن، بتدوس على علامة المايك وهو بيطلع لك اي حاجة تقولها بالانجليزي صح يكتبها لك على الشاشة زي بالظبط جوجل ميت. Okay, so this is it for today. لو فيها سؤال ممكن تكتبه في تعليق. مفيش سؤال ممكن تكتبه في تعليق في أي وقت وهرد عليه بعد كده. Okay, so this is the end of today's video. Have a good day. See you soon. Bye bye.